السلام عليكم شباب. بس هذا الذبان. السلام عليكم شباب. اليوم راح نشوف لوسي معنا. سلم ولا سلم؟ لا سلم. ايوه برافو عليك. مع السلامة. خليتنا نشوف يا جماعة دجاجات. المهم بيجوز ما تشوفوا ننتم. هاي الديك، هاي الأرنب بس مش مبين. هناك الحصان صغار مش مبين شكله يا جماعة. نروح نشوف الغنمات. بس متأكد انهم شوكة الشوكة يقطع. مين اللي جاي؟ نعم العيد. ليش تخلص يا عيد؟ في 10 أيام خالص فيش خلاص فيش. بس يا جماعة مع السلامة.